شوفوا، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا في المحمل تاع الأموات يا خوتي. شوف، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله. السلام عليكم. واش حمد؟ السلام عليكم، لاباس؟ هكذا قلت في المحمل حمد. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا خويا ربي معك إن شاء الله، ربي معك يا خويا، ربي معك. راك ديما ترقد هنا؟ سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. تعشيت خويا؟ جابولي. ها؟ يا رجل جابولي. سبحان الله، هم يجيبوا لك العشاء؟ يجيبوا لي إيه. هم جابوا له المحسنين، هم يجيبوا له ياكل. شوفوا راه راقد يا خوتي في المحمل تاع الأموات، يعني الأموات يدوهم في المحمل في النهار، وفي الليل حمد يرقد فيها. ربي معك يا خويا، ربي معك. خونا أحمد مع العلم عنده 54 سنة. عندك 54 سنة أحمد؟ إيه. والله الهضرة تلفت لي يا خوتي. شوفوا راهو يرقد، ها اللي كان يرقد في المحمل، 54 سنة. والمطلب تاعو معناتها المطلب الأخير تاعو راهو يطلب استوديو. هذا ما كان هاك أحمد. إيه بزاف عليا. ها؟ بزاف عليا. البرد عليك. يا خويا الاستوديو بزاف. قالوا لك يعطوك استوديو ولا لا؟ إيه قال لي شاف الدائرة، قال لي نعطيك. وعدك رئيس الدائرة؟ دائما من نكون عنده يقول لي نعطيك التاية. ان شاء الله ربي يفرج عليك يا خوتي. شوفوا راهو يرقد، هذا راهو عنده 54 سنة، ما هو يطلب والو، ما قال لكمش F3، malgré F3 حقه F3، او يقول لكم اعطوني استوديو. هذا عنده 54 سنة، وين راح يشوف ولادو؟ وين يتزوج؟ وين يشوف ولادو؟ وين يدير دارو؟ الله يعجز اللسان عن التعبير، لا يعجز عن اللسان التعبير. شوفوا راهو يرقد الزوالي يا خوتي. شوفوا راهو يرقد في محمل الاموات، راهو يرقد في محمل الأموات. يا خوتي بارطاجوا الفيديو هذا باش يوصل للمسؤولين، يشوفوا راهو يبات حمد ويديروا له حل في أقرب وقت ممكن، يعطوا له استوديو يفرح به، وإن شاء الله نفرحوا معاه ونتعاونوا ونزوجوه إن شاء الله، ويشوفوا ولادو.